السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي نلقاكم في احسن الاحوال. جبت لكم جوج اطباق ديال الدواره وعندي اللحم محمر. تبعوا معايا المقادير ونبداو على بركة الله. غنبداو اول حاجة بالدواره اللي غادي تحضرها معكم الاخت ديالي. عندي العطريه اللي غادي نحتاج في الدواره. كناخذ طنجره ديال الضغط، كنوضع عليها الدواره وكنوضع معلقه كبيرة ديال ديك الثومه مع العطريه، معلقه كبيرة ديال قزبر حبوب، معلقه صغيرة ديال الكمون، شوية ديال الملحة، شوية ديال زيت العود، ومعلقة صغيرة ديال التحميره، وشوية ديال السودانية. صافي كنمرقوا الدواره ديالنا وكنوضعوها كطيب. هاد الدواره هادي كنوجدوها نهار العيد، نهار ديال العيد كنوجدوها للعشاء. صافي من بعد ما كنكملوا الدواره ديالنا في الاقامة ديالها كاملة كنوضعوها كطيب. ها نتوما غادي تشوفوا الشكل ديالها مني طابت. كنخليوها كتغرش وكندوزو للطلعه اللي غادي تحضرها معكم الوالدة ديالي. كنحتاج فيها ديك الثومه اللي سبق لي ودقيت معكم مع الزعفران الحر، شوية ديال السمن، شوية ديال القعقله وبسيبيسه، زيت العود، وشوية ديال الخرقوم، خرقوم عود. صافي كنحركوهم مع بعضياتهم وكندهنوا ديك اللحيمه ديالنا وكنوضعوا وكنخليوها كترقد واحد شوية، ومن بعد كندوزو كنوضعوها في طنجره ديال الضغط، كنوضعوها وكنمرقوها على حسب اللحم اللي عندنا. صافي وكنسدو عليها وكنوضعوها كطيب. صافي من بعد ما كملت كنوضع الطنجره ديالي فوق البوطه وكنخليها كطيب. من بعد ما كطيب اللحيمه كتجيب هذا الشكل هذا، كنوضعها في الفرن. دابا غادي ندوزو للبرقوق اللي غادي نحضر معكم. احتاجيت ليه شوية ديال القرفه، شوية ديال الزيت، معلقه كبيرة ديال العسل، وكنوضعهم فوق البوطه كيتشحروا. من بعد ما غنكمل البرقوق ديالي غادي ندوزو للتقديم ديال الطبق ديالنا. هانتوما من بعد ما تحمرت ديك اللحيمه، هانتوما هي كتشوفوها كيفاش جات. حتى المريقه تبارك الله جات خاطره وزوينه، الله يعطي الصحة اللي طيبتها. هاد الطبق هذا جا زوين بزاف وما غاديش نشكرو لكم بزاف. وهانتوما غادي تشوفوا الدواره حتى هي الله يعطي الصحة اللي طيبتها جات غزاله. وكنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وتدعموني وتبارطاجيو مع العائلة ومع الصحاب باش ديما يبقى يوصلكم الجديد ديالي. الى اللقاء لفيديو اخر.